سي انا بعمل مثلا فيلم اكشن وعندي مثلا مشهد بنط من على الصخرة في مش عارفة ايه حاجة كده، تمام. هما يعرفوا ينفذوها كويس جدا، بيحطوا بقى بالاي اي وشي وجسمي ومش عارفة ايه، يعملوا موك اب او عروسة زي بالظبط، لان حتى ستانت ما يعرفش يعمله. فده بيوفر في فلوس كتيرة جدا، بلس ان الموضوع بيطلع رياليستيك قوي. رجعنا لكم وحلقة جديدة من البودكاسترز مع أحلى واحدة في مصر النهاردة. الحقيقة دخلت البوث صقعتنا مش عارف أتكلم من كتر الأحمر، ما هو دخل في عناية. اللهم صل على النبي. النهاردة من الجي اف اف أو مهرجان الجونة السينمائي مع بي ام دبليو طبعا، عشان يعني ما بنجيبش غير يا جماعة اللي هو المستوى العالي، اللي هو اللي هناك فاخر على الاخر. لا مستوى الأستاذة نيلي كريم الفنانة الكبيرة. نيلي، ايه الحلاوة دي؟ ايه يا نيلي؟ اي خدمة. ايه يا نيلي؟ اقل حاجة ايه ده؟ احنا اول مرة ان احنا الاثنين نعاكس نفس الشخص، عادة اذواقنا مختلفة. النهاردة في حاجة مش لا بس هو كريم عاكسني الاول قبليك. هو كريم. انا من امبارح وانا دايس من امبارح. طبعا اذنكم يا جماعة. طب هنتكلم في ايه بقى النهارده؟ بعد حلاوتك نتكلم عن حلاوتك شوية. ايه الحلاوة دي بجد والله؟ الجونة النكلس دي من مين؟ عارفة الحوارات اللي على الكاربت دي؟ انا ما بحبش الحوارات دي. ما بتحبيهاش؟ لا. طب الجزمة دي من انا عايز اعرف منك اخبار المهرجان والجونة فيلم فاستيفال ايه، والدنيا شايفه لحد دلوقتي الدنيا ماشيه ازاي؟ مبسوطه؟ والله انا انبسطت جدا امبارح في الهب عشان شفتينا. لا عادي يا نيلي، قولي يا نيلي، مالك يا حبيبتي ماسكه كده المحبه ليه؟ قولي عادي. عشان شفتكم وشفت كل زملائي، واحنا كمان يا نيلي انبسطنا قوي. ناس كتير قوي ما بشوفهاش. بعدين امبارح على فكره عينتني البادي جارد الجديد بتاعها. انت لبست انت عارف ان انا بيحصل لي الحوار ده مع سيفا مع يوسف طول الوقت. ولا عينت نفسي بصراحه. ماشي وراها حد يجي ولا سمحت بس هي عايز تريح شويه لو سمحت. طب ممكن تصور معاك انت يا اخي؟ انا دلوقتي شغال معاها فاهم. لا بس انبسطت فعلا، ناس كتير قوي ما شفتهاش، مخرجين، ممثلين، لان انا في العادي يعني ما بخرجش كتير قوي، ف يعني هو ده المكان الوحيد اللي اشوفه. وانا كنت في لجنه تحكيم كومبيتيشن بتاعت سينما تاك. كلمينا عنها بقى. عايزه اقول لك انبسطت قوي. سينما تاك دي اللي اي اقتراحات، يعني شباب، كان في 10 شباب مقدمين مشاريع اللي هي تقدر تخدم السينما. ف اخترنا 3 فائزين. اخترنا كشك، وده ابلكيشن تعليمي. كنت عارف انتوا اخترتوا خلاص؟ لا احنا اخترنا قسموا 3 قسمنا 3 في نفس البانل في نفس الجلسه في الاخر. اخترنا كشك، دي ابلكيشن عاملينها لتعليم الاطفال تحت سن 18 ازاي يعرفوا يعملوا انيميشن ويثقفوا نفسهم سينما ويمثلوا. يعني it's an educational program. يعني دي كانت حلوة قوي، عجبتنا كلنا. وفرقة برشا خطار شفت بقى خطار البنات بصراحة. أنا كلنا يعني صوتنا ليهم لأن هم يستاهلوا. هم عايزين يعملوا ابلكيشن تساعد كل فنانين الصعيد إن هم يتواصلوا مع الكاستنج ايجنسيز ويجي لهم شغل، وبلس يحطوا كمان على الابلكيشن دي الاماكن اللي ممكن يعني لو حد عايز يصور في الصعيد الاماكن الطبيعيه وكده. فكره هايله على فكره، خطيره، فكره خطيره. وهيفتحوا ابواب كتيره قوي ما كانتش مفتوحه. وهم عايزين، عارف، بس اللي عجبني ان هم مش عايزين يخرجوا بره القريه بتاعتهم. يعني هم عايزين يساعدوا الشباب اللي موجودين معاهم، ودي احلى حاجه. واول حاجه قالوها انه المشكله انه بيضطر يروح القاهره، صح، ما بيلاقيش بقى وما بيعرفش وعشان طبعا يروح القاهره برضه الموضوع محتاج مصاريف واقامه فدي كانت. وبنات عملوا حاجه جميله جدا، اعتقد بنت اسمها ايه بتوع ارايز بتوع الاي اي، الحاجات الذكاء الاصطناعي. ايوه
اللي قدمت واحنا شفنا الفيلم اللي هم عملوه تحفه والاعلانات. انا انبهرت بجد، انا انبهرت. عاملين شغل رائع. وعلى فكره هم يعني البنت ما كانتش طالبه فلوس ايه ده خالص، اصلا استغربت اصلا 600,000 جنيه بتهيألي مش دي اللي طارق الجنايني قال 600. بس انت عارف بقى انا هاخدها. لا هو الناس طبعا اللي هو قالوا ايه ده انتوا عايزين تبدلوا الممثلين والمخرجين. بس احكي لنا. لا بس هو الموضوع مش كده خالص. انت عارف ده استخدامه هايل في ايه؟ مثلا انا بعمل مثلا فيلم اكشن وعندي مثلا مشهد بنط من على الصخره في مش عارفه ايه حاجه كده، تمام؟ هم يعرفوا ينفذوه كويس جدا. بيحطوا بقى بالاي اي وشي وجسمي ومش عارفه ايه، يعملوا موك اب او عروسه زي بالظبط، لان حتى ستانت ما يعرفش يعمله. فده بيوفر في فلوس كتيره جدا، بلس ان الموضوع بيطلع رياليستيك قوي. طبعا بيوفر الجرافيكس اللي كانت بتحصل يعني والسكرين والحاجات دي، بيوفر حاجات كتير. وبتطلع بشكل كويس، بيطلع بشكل بس معلش انت شايفه ان ده حلو ولا فكره ان المخرج والممثل كانوا بيتعبوا لحد ما نعمل حاجه واحنا واو وبتاع؟ ما هو في حاجات تستاهل وفي حاجات ما تستاهلش، في حاجات تضيع وقت على الفاضي وفي حاجات تضيع وقت على الفاضي. زي مثلا انا في دماغي اعمل فيلم معين، عايزه اعمل حاجه معينه، بس انا ما عنديش بادجت اجيب ممثلين زي اللي هي كانت بتحكيه مثلا. ما عندناش البادجت ولا نجيب ممثلين ولا نجيب لوكيشن ولا حاجات كتيره قوي. فده ممكن يخليني اعمل استخدم الاي اي. بص في استخدامات كتيره قوي يعني، وبعدين كتيره، وغير الكواليتي اللي هم عاملينه طبعا هايل. طبعا اكيد طبعا من سنه لسنه هيحصل تطورات مختلفه، لان هتلاقي في اجهزه كتيره دخلت، بروجرامز جديده، كل الحاجات دي. بس كفكره ان فريق شباب عايزين يعملوا حاجه جديده لتطوير السينما، طبعا ده شيء. لا فكره عيله، احنا نجيب يعملوا باسل وكريم ويعملوا البودكاست واحنا بعدين مثلا يا صباح العسل، يا صباح العسل. والله واشيل بقى من شويه كرمشه من هنا عارف انت اللي هو اطلعني مز. ايه المشكله؟ انت مز من غير حاجه بس يا ربي امشي. والله روح بقى لف لفه كده في المارينا، ما تبقاش خد البي ام دبليو اللي بره دي خدها لف. يلا انا هقول له بيديك مفتاح يا مواد. الحلقة دي برعاية BMW Celebrating Art. في عالم المسلسلات في ايه دلوقتي بيحصل بقى؟ عالم المسلسلات عالم المسلسلات. عندي مسلسل لرمضان مع محمد شاكر، لسه اول مره نشتغل مع بعض، بس انا متحمسه جدا. بحب المخرج ده قوي قوي قوي، بحب محمد، بحب تفكيره، الطريقه اللي هو بيتعامل بيها مع القصه. يعني لسه ما اشتغلناش مع بعض، بس اتمنى يا رب ان شاء الله تبقى حاجه موفقه. ده بالنسبه لرمضان. ولسه مخلصه فيلم اسمه هابي بيرثدي. هو اسمه كده، هو بالبي، هو عشان كده بقول لك والله اسمه جامد. فيلم اخراج ساره جوهر اول مره، وسكريبت رايتنج برضو ساره هي اللي كاتباه. ده فيلم كوميدي؟ لا هو فيلم دراما. ايه ده؟ طب وليه الاسم كده؟ علشان حتى يعني لازم تدخل الفيلم عشان تعرف ليه. هو عن لسان البنوته اللي بتقول هابي بيرث. اوكي. هو فيلم يعني انا بالنسبه لي فيلم تقيل، لان هو بيتكلم على شغل الاطفال الصغيره من خلال قصه بسيطه، حدوته بسيطه من عيله. مش عايزه احرق القصه، بس هي بتتكلم على الاطفال اللي بيشتغلوا مضطرين يشتغلوا. اوكي. العائلات اللي بيبقى فيها مثلا 6 أطفال 7 أطفال، خصوصا لو بنات في الارياف وكده، بيبعتوهم ان هم يشتغلوا في بيوت. دي حاجه معروفه طبعا. ف من خلال عيله بيبقى عندهم بنت، العيله فيها بنت، والبنت اللي بتشتغل من نفس السن يعني لظروف ما يعني، فبنشوف القصه رايحه لفين. فهو فيلم دراما تقيل. ده رمضان؟ لا ده مش رمضان، ده فيلم زي ما انا، ده فيلم اوكي، ده فيلم رمضاني. ده يبقى حلو كل يوم تشوفه بعد الفطار عيد 30 يوم. لا ده فيلم سينما. انا متحمسه للفيلم. طب انا عندي سؤال في الحته دي. ايه رايك في علاقه اسم الفيلم باحداثه؟
يعني انت دلوقتي لما قلت لنا هابي بيرث داي هم. بالطريقه المعينه لا ده هو الفيلم بيتكلم على عيد ميلاد. تمام، بس الطريقه هابي يعني انت اصلا هم اختاروا ان الاسم يبقى انجليزي واختاروا ان هم يقولوه بالطريقه اللي هي اللي احنا بنقولها في مصر. هو حتى ما هو اكيد دي مغزى بقى تسالها للكاتب او للمخرج يعني. لا انا بكلمك ان جنرال. لا ان جنرال انا شايفه ان هو طبعا لايق جدا، لان هو الفيلم بيتكلم على يوم واحد هو عيد ميلاد. تاني حاجه ان هو بالانجليزي، احنا في كل العائلات عندنا لما نيجي نحتفل بعيد ميلاد بعض بنقول هابي بيرثداي تو يو، وبعد كده بقى يلا حالا بالا يعني أيوة. دي تيجي ثانيا. ايوه على اي مستوى. انا قصدي انت انا فاهم انت بتقولي ايه، بس انت فهمتني غلط. انت عايز تقول لي ليه هو لا مش انا بتكلمش على هابي بيرثداي اصلا. اوكي، بتكلم على فكره ان اسم الفيلم يبقى له علاقه باحداثه، بمعنى ان انت مثلا اول ما قلتي، انا بديكي مثال دلوقتي، اوكي، انت اول ما قلتي هابي بيرثداي احنا الاثنين بصينا لبعض وقلنا هيبقى كوميدي. فاهمه؟ ومع ان انت لما جيتي بتشرحي لنا كده خفيف هو مش كوميدي خالص. فهل اسم الفيلم لازم يبقى له علاقه قريبه ان الواحد يخمن ان الفيلم ده جواه ايه، ولا ملهاش دعوه عنصر المفاجاه؟ لا مش شرط. انا اصلا على فكره عجبني اكتر ان هو فيه مفاجاه. لا هو يعني مش شرط خالص. اقول لك حاجه، هو مثلا مسلسل 100 وش ممكن تاخده دراما في حته دراميه تاخده في حته كوميديه. ايوه جدا. الاسم ما بيبقاش ليه يعني بحس لا هو المستوى اللي جوه هو اللي بيحدد الفيلم رايح فين. لكن الاسم ممكن يطلع اسم كوميدي وتطلع حاجه دراما، او ممكن يبقى حاجه دراما وتطلع كوميدي. يعني عنصر مفاجاه لذيذ. تعملي 100 وش الجزء الثاني يا ريت، بجد، ثاني وثالث ورابع. هو بصراحه احنا كلنا بنحب الفيلم ده، اتبسطتوا وانتوا بتصوروا قوي بجد لذيذ، انبسطنا قوي. وبعدين كاملة أبو ذكري عايزة أوجه لها طبعا تحية خاصة كلنا والله، مخرجتي العزيزة على قلبي وحبيبتي. هي ليها طبع خاص قوي في الكوميديا، هي مش بتتك على الكوميديا على قد ما المواقف والروح نفسها يبقى فيها خفة دم، فاهم؟ والكرو كله كنا حابين بعض قوي وكانت فعلا حاجات يعني أيام لذيذة، والمواقف كلها كانت لذيذة. فاحنا كان نفسنا طبعا ان يتعمل جزء تاني وتالت. كنا مبسوطين قوي، دي حقيقة. كان المفروض بتقولي ان وفي كمان حاجة تانية في فيلم تاني صيف 67. صيف 67 اخراج ابو بكر شوقي. ابو بكر طبعا خد جايزة في مهرجان كان عن فيلم يوم الدين. فيلم مهم وفيلم مؤثر قوي جدا. اول مرة اشتغل معاه انبسطت قوي، لان طبيعة الفيلم فيلم انساني بيتكلم على عائلة مصرية من سنة 60 تتكلم لحد سنة 80. من خلال كل أفراد العيلة بتشوف التغييرات اللي بتحصل. في طبعا أمير المصري عامل دور جامد جدا. يمكن أول مرة اشتغل مع أمير بس حبيته قوي قد إيه هو فنان حساس يعني أنا شايفة أمير مركز قوي ومستقبل كبير حبيته على مستوى الفني لما اشتغلنا مع بعض وعلى مستوى الإنساني. وطبعا في نجوم كتار في الفيلم. أبو بكر من النوع المخرجين انبسطت قوي ان انا اشتغلت معاه، لان هو بيبقى ليه رؤية معينة في يعني يمكن ما كانش فيه مشاهد كتير، بس هو كل مشهد بيبقى ماستر سين. عارف لما عايز تعمل مشهد ومشهد واحد يشبع لك من خلاله ممكن تعرف حدوتة كل مشهد حدوتة كاملة يعني. كل مشهد كامل، الموقف كامل. فكل مشهد كان بالنسبة لي مشهد تقيل، مفيش مشاهد عابرة. اللي هو كل مشهد مفيش ملو خالص. أيوه خالص مفيش اللي هو يلا نعمل مشهد عشان محتاجين وعشان لا، هو كل مشهد محتاجين يعني ما ينفعش مشهد يتحذف. كان دوري صعب بصراحة يعني. أنا عشان انت بتاعت الأدوار الصعبة. أنا ما أعرفش هما بيلاقوني دايما بيجيبوني في التحدي، في الأدوار الصعبة اللي فيها زي ما أنا بيقول تحدي، فيها مشاعر. يعني أنا عاملة دور أم أمير وأم ال3 صبيان. لا ما صدقش كبار كلهم.
بس عاملين اللي هو من المراحل من هم صغيرين لكبار اللي بنكبر، اللي هو يعني في فترات زمنية يعني. فدايما ما اعرفش مش عارفة، بس خد بالك برضو انت لما بتعمل فترة زمنية مختلفة او سن مختلف او بتضطر بتعيش مع الشخصية قوي. فانا في الفترات دي بصراحة لما بعمل الشخصيات المركبة دي ما بحبش اخرج ولا احتك بالناس، ولا لان ببقى جواها شوية حبتين مش بيبقى مودي في الشخصية دي. يعني انت بتعيش معاك الشخصية حتى بعد يعني ايام التصوير؟ لا بعد ايام التصوير خلاص اكون خلصت. مش بعد الفيلم، اثناء الفيلم. اثناء الفيلم بالليل بقى بعد ما خلصنا ومشينا بالليل. انا بقعد في استوديو طبعا يعني فتره طويله، بقعد 12 ساعه مثلا او كده، بس بعد ما اخلص اليوم يا دوبك اروح. بس تاني يوم ما هو عندي تصوير لنفس الشخصيه، يعني بتتفك مني شويه وبعد كده برجع لها تاني. فبعد ما اخلص خالص اخد كده هدنه مع نفسي، ولازم اسافر بعديها او اغير. مش عايزه اشوف نفس الحاجه، مش عايزه اروح نفس المكان، لازم اعمل سويتش. يعني لازم اعمل ديتوكس من الشخصيه دي. مفهوم طبعا. الشخصيات اللي هي بتبقى مركبه وفيها مشاعر كتير واحزان وحاجات كده بتاثر على نفسك طبعا، بتاثر على نفسيتك قوي اكيد. فلازم اثر عليك. اكتر دور اثر عليا سجن النساء. وكان في مسلسل اسمه سقوط حر، كنت عاملة مريضة كاتاتونيا او عندها، كنت صورت في مصحة نفسية تقريبا قعدت 1.5 شهر. صعبة دي. يعني صعبة دي، كل المشاهد صعبة جدا جدا طبعا. حتى بعد المسلسل ده جالي فتق في العين من كتر العياط بجد. حاجة مش لطيفة خالص. اضطريت حتى اعمل، يعني كان في عمليه كده فالدكتور بيقول لي ممكن ما تعيطيش. قلت له حاضر يا دكتور روحوا بقى. قلت له حاضر وعيط مزاجي يعني، فاهم. ده كان صعب، وسجن النساء كان صعب بصراحه، لان سجن النساء كان فتره طويله، فاهم. شخصيه غاليه كانت صعبه جدا، 30 حلقه، وكل مشهد اصعب من التاني، او يعني الموضوع كان صعب. ألذ حاجه يعني حاجه بقى بتحصل امبارح طول اليوم، بما ان احنا قاعدين بنتكلم على اعمال كتير واسامي مخرجين كتير وكده، حاجه كوميديه جدا. ان انا طول اليوم امبارح قاعد مع نيلي، كل شويه حد يخش يسلم، الناس كلها يعني مخرجين، وانا اصلا انت عارف انا ماليش. جامد. انا ماليش في المخرج ما تعرفوش. انا صفر. كل شويه اقول لها مين ده؟ ثم قال لي يا ابني ده مش عارف مين، يا ابني ده كده كذا كذا، ده عمل كذا وكذا وكذا. اقول لها بجد حتى ادتني كورس. اديت له كورس ثقافي في يعني ده مين وعمل ايه وايه اهم اعماله وحاجات كده. انا لو اخدت فلوس على كل معلومه بقولها له من العالم ده كان زماني مليونير. لا اصل الناس كتير وكلهم ناس جامده وكل حاجه، بس انا يعني فاهم كل واحد جامد في حته وكل واحد عمل اعمال مختلفه. انت في مهرجان سينمائي كله جامد. بس كل الناس اللي جايه الحقيقه. لا بس والله لا، عملتي معايا شغل امبارح خطير كويس. والله. ده انا بقيت اعرف، يعني بقيت عارف ماشي اصلا بتنطط على الناس شويه. يا ابني ده تهبل، مش عارف ده مين يا ابني، ده عمل تايتانيك 2 وبتاع. بقول لك بما اننا بنتكلم عن سجن النساء، انا ده بالنسبه لي المفضل بالنسبه لي ليك في الدراما ولا كايه في الحياه. انا لا هو سجن النساء انا اثر عليا شخصيا. طب زيت ما اثرتش ما اثرش. كل حاجه جميله، بس انا سجن النساء لا، انا ده كان احلى حاجه شفتها، احلى حاجه. بس عندي سؤال بقى، انت عملت سجن النساء وعملت 100 وش، وكامله ابو ذكري، استاذه كامله ابو ذكري عملت نفس القصه بالظبط. اني اسهل لمين، المخرج ولا الممثل، انه يعمل كوميدي ودراما؟ فاهم قصدي؟ لا بالنسبه للمخرج، يعني انا بعتبر المخرج الشاطر يعرف يعمل الكوميدي ويعرف يعمل الدراما، يعمل اي حاجه. طبعا. بالنسبه للممثل، يعني انا بعمل الكوميدي وبعمل الدراما، بس هي فكره لما يعني كان نزل الخبر لسه كنا هنصور 100 وش، فكنت انا وطبعا نجم آسر ياسين، وكان في مجموعه كبيره، وكمان اخراج كامله ابو ذكري، وكامله معروفه ان هي بتعمل دراما. فكان في اقاويل كده سمعها نيللي كريم وآسر وكابتن هيعملوا فيلم، هيعملوا مسلسل كوميدي.
ففي ناس كده استخفت بالموضوع. فقلنا طيب عادي يعني، خلي الناس يعني احنا بنشتغل حابين العمل، احنا بنشتغل اللي مش عاجبه ما يتفرجش. فلما نزل المسلسل وبصراحه كسر الدنيا، الناس اللي كانت بتتكلم كانت اعترفت وقالت احنا اسفين ان احنا فكرنا في كده يعني اصلا، يعني لان التوقعات دي صعب يعني، ما ينفعش تحكم على حد بفشل من قبل ما تشوف الموضوع. ادينا فرصه، ومخرجه قويه زي كامله يعني انا ما خافش ادخل مع كامله في اي حاجه هي عايزه تعملها، لان هي بيبقى ليها رؤيه معينه، هي كامله فاهمه هي عايزه تعمل ايه، وقبل ما تدخل اي مسلسل بيبقى عندها تخيل معين، وبتبقى رسمه كل شخصيه وعارفه الجانر اللي هي عايزه تقدمه، يعني مش بتبقى اللي هو مش في اللوكيشن ولسه هتشوف بقى ايه اللي هيحصل وايه اللي مش هيحصل. لا خالص، الموضوع بيبقى مختلف. كلام الناس بيأثر بيكي؟ كلام الناس ساعات وساعات لا، حسب امتى وامتى. ساعات بيأثر فيا لو انا اوريدي مودي مش حلو، فاهم، او داون او كده يعني، لان بتبقى السنسيتيفيتي اوريدي عاليه. لكن لو انا نفسيا كويسه ومتظبطه، اللي عايز يقول حاجه يقولها. اللي عنده حاجه يقولها، اللي عنده حاجه يقولها. وانت بصراحه اللي اقول لك، انا اعرفك بقالي فتره قليل، بس من الحاجات اللي انا خدت بالي فيكي عن بقيه الناس، ان عاده من بره اي حد بيتفرج على حد في الميديا وبالذات كممثلين وكده، متخيل ان هو على طول موجود ومنتشر وبيتكلم مع كل الناس، وعارف اللي هو في نتوركينج معين. نيلي مش كده خالص. نيلي تحسها كده هاديه وفي كل حاجه بالراحه. لا يا معلم، نيلي بالمود. انا بالمود. هي ساعات بتلاقيها في طايره سوبرمان فوق الايفنتات، وساعات تبقى قاعده عامله معسكر في البيت من 6 شهور ما بتكلمش حد. بس ده حقيقي، انا شخص مودي جدا، يمكن بسبب الشغل برضه. ساعات ببقى لان انت لما بتبقى في التصوير طول الوقت بيبقى في ناس كتير حواليك، او انا بتعب من طاقه الناس كمان. انا بتعب من كتر الناس والايفنتس، انا بتعب. لازم افصل، لازم اخد لي 3 ايام لوحدي على البحر، مش لازم مش محتاج اتكلم حد، اقفل تليفوناتي، يعني دي بتحصل معايا كتير قوي. بس مهم الحد جديد في السين، ان هو لسه واحد مثلا لسه ممثل جديد بتاع، هل مهم ان هو يبقى فعلا منتشر وبيروح كل الاماكن؟ وعارفه في دايما الناس كلها تقعد تقول لك اللي هو لازم تبقى موجود ومنتشر. بس اقول لك حاجه، في مدرستين للكلام ده، يا اما تبقى منتشر او يا اما تركز في شغلك. انا ساعات بحس حلوه دي منتشر، خدت بالك، يا منتشر يا تركز في شغلك. انا من المدرسه الثانيه، انا ركز في شغلي، وده اللي انا بقوله عليكي. مش منتشر. انتشر لما ابقى بمزاجي، لكن مش انتشر عشان الناس تعرفني. يعني الناس عارفه خلاص انت عملت ايه. يعني في ناس كتير قوي بتبقى منتشره، لما تيجي تدور عليهم هم عملوا ايه ما تعرفش. بس انت في مرحله الوحش يعني، برضو هو بيسأل لما يبقى واحد جديد داخل مثله مثلا 5-6 مسلسلات، انا احب اتعرف عليه من خلال الشغل. ايوه، مش في الايفنت يعني، مش في الحفله. وده اللي كان قصدي عليه عليكي، ان انا بحس ان اللي كده هي تحسها اللي هو هي مش ده اللي كان قصدي بالانتشار، مش ان هو كده، ان هي تحسها بسبب ان هي شغلها جامد. هي انا مركزه في الحته دي والباقي ده كله كماليات. في الوسط الفني يا كريم، انا ما دخلتش ما اعرفش حد، ولا دخلت علشان انا عايزه ادخل. لا، الموضوع كان بالنسبه لي يعني حالتي انا، الكيس بتاعتي مختلف. انا لما دخلت انا كنت بشتغل في دار الاوبرا المصريه، راقصه اولى في باليه اوبرا القاهره. عملت الفوازير عشان كلموني، كانوا عايزين حد يعمل استعراضات. كان ساعتها 15 حلقه او 15 حلقه. بعد كده عملت مسلسل مع ست الشاشه العربيه مدام فاتن حمام. برضو انا ما اخترتش، هو الظروف اللي اختارتني. او لما اشتغلت معاها في المسلسل كنت عامله دور بنتها اللي هي في اكاديميه الفنون معهد الباليه. فهو الدور لابس عليا، هو انا. فده ساعدني جدا. فما كانش اللي هو داخله امثل على قد ما انا مظبوطه للدور ده.
انا كنت يعني تحس الدور مكتوب لي بس انا ما اعرفش حد هناك، بس هي صدفه. لا الصدف بتلعب في حياتي بصراحه حاجات كتيره قوي. انا فاكره وانا صغيره مثلا احنا كنا اتولدت في اسكندريه، فكنا عايشين في اسكندريه، فكنت انزل مع والدي مثلا في اي حته، فيقولوا لي انت اسمك ايه؟ فبقول لهم نيلي. انت نيلي بتاعت الفوازير. يعني يصادف ان اول حاجه في حياتي اعملها بتاعت الفوازير، يعني اعمل فوازير. ففي حاجات صدف عالم بتحصل كده. فانا دايما مع الشغل انت تركز في شغلك، في الانجاز اللي انت عايز تعمله لنفسك، وبعد كده الانتشار ده هيجي بشكل طبيعي. لكن هيجي لوحده. انا ضد ان انا انتشر وما اعملش حاجه. يعني وانت عشان تعمل يعني مش عارف هي البيضه ولا الفرخه الاول. ايوه. لا بس هو الانتشار ده اصلا كمان بياخد منك طاقه يعني، وعدم تركيز بيخليك اصلا، بيخلي يعني مش مركز. بصوا في ناس يمكن بتمشي معاهم كده، بس انا من الناس ان احب اركز في شغلي اكتر ما اركز في الانتشار. بس دي انا ممكن يكون حد تاني عنده وجهة نظر تاني، فدي كنت بتبقى اختلافات في الشخصية. طب بمناسبة المسرح بقى، انت كنت لسه بتقولي احكي لي كده. انا عارف ان انت يعني السعودية بقى جامد. طبعا عملت السنة دي عملنا سندباد طبعا مع النجم المحبوب كلنا بنموت فيه وانا بعشقه، كريم عبد العزيز. بحسكوا صحاب جدا، انا وكريم صحاب جدا. ايوه صح، طلعتوا في حاجات كتير وحتى اعلانات وبتاع. عملنا اعلانات مع بعض، وعملنا الفيل الازرق، لسه مستنيين الجزء الثالث بقى بتاع الفيل الازرق. وطبعا المسرح بيبقى عشرة، لان انت كل يوم على خشبة المسرح بتبقوا مع بعض، فبتبقى عيلة يعني. ما بتزهقيش يعني اللي؟ لا ما بتزهقش من المسرح لسبب، لان كل عرض انت بمود جديد، يوم جديد، جمهور جديد، طاقة جديدة. فمفيش عرض شبه التاني. بتلاقي العرض مثلا بتاع الاثنين غير الثلاث غير الخميس، بجد؟ لان الفايبس بتاعت الجمهور بتبقى مختلفة. فالاداء بيختلف بس نفس الكلام؟ هو نفس الكلام ونفس القصة ونفس كل حاجة، بس الفايب بتاعك انت بتبقى مختلفة. التفاعل الجمهور لما بيبقى مش عارف في المسرح طبعا في حاجات كتير انا لسه عارفاها، ان الجمهور الخميس غير جمهور الاثنين. بجد يا سلام. بس على فكره ميك سنس على فكره. والله جمهور الخميس لان دول اللي بتوع الاجازه، دول اللي جايين من الشغل. فبتلاقي الجمهور بيديك الفايب ده. ساعات الجمهور بيبقى ايه لا مش عارفه ايه، فانت بتعلى، فالانرجي بتاعتك بتبقى عاليه جدا. وساعات الجمهور يبقى ايه حاجات مثلا عملناها 100 مره، فكان جايبه صريخ مثلا على المسرح، تلاقي ايه مش جايب حاجه، ايه ده في ايه هو احنا اللي غلط ولا هو في ايه اللي بيحصل، فاهم؟ فالجمهور طبعا تفاعل المسرح مع الجمهور، الاودينس بيدوك الطاقه، فاهم؟ هي هات وخد، بتبقى في كده جاذبيه معينه. فالعروض المسرحيه يعني لو عملت 10 عروض استحاله يبقى ده زي التاني، واحد غير التاني غير التالت غير الرابع، كل يوم بمود جديد بانرجي جديده. ده لذيذ الكلام ده، انا ما تخيلتش. ولا انا تخيلت اللي هو انا جالي مره مسرحيه وكنت متردد. ايه ده جالك مسرحيه؟ مره من قريب في السعوديه برضو، لازم تجرب. اصور مسلسل، حسيت اللي هو انا اروح احفظ كل ده واطلع كل يوم اقعد اقوله، ايه الملل ده؟ لا خالص، ما بتحسش بملل خالص، لان انت كل مره بيبقى بتقولها باداء جديد. انت لما بتصور فيلم مثلا او يعني التصوير خلاص انت بتعمل كذا تيك وبتاخد التيك الحلو وشكرا. المسرح بيخليك كل مره تعمل نفس المشهد بطريقه مختلفه، مره تعمله بلذيذه ومره تعمله يعني تسترس على كلمه معينه، فهي دي اللي تضحك، فايه ده في كلمه مش عارفه ايه حصل، يعني في حته زياده، فكل مره بتزود للمشهد بتاعك، فهو ده حلاوته. فانت كل مره بتطلع على المسرح تقول طب انا هعمل ايه النهارده، طب هقول ايه. بترتجلوا؟ بتحصل افيهات زياده في النص ساعات بس مش انا، يعني انا يمكن مش شاطره قوي في حته الارتجال، لان انا لسه جديده. بس طبعا لو اتفرجت على العرض بتاع الاولاني والعرض ال20 لا هتلاقي في اختلاف بقى خالص، يعني فاهم؟ بس بتبقى عارف الاختلاف ده من مين، من الناس وحوش بقى المسرح، زي مثلا ويزو ومصطفى خاطر، عشان دي ناس مسرحيات كتير جدا جدا جدا. بيساعدوك لان هم عشان عندهم خبرة اعلى،
فبيقول لك طب هنا اعمل كذا، طب هنا اعمل كذا. وانا بعتبر المسرح احنا بنبقى عيله، يعني عارف زي شركه واحده كده، بنبقى مع بعض، فمن مصلحتنا ان كل واحد يبقى عيله. ايوه فاموليا بنعلي بعض. يعني انا مثلا في مشاهد كتيره قوي على المسرح، حتى لو انا مش الدخله بتاعتي، انا احب ابقى واقفه واتفرج واشوف زملاتي بيعملوا ايه، واسقف مع الناس واضحك وابقى متحمسه لهم قوي. يعني بحب روح التيمز، بتبقى حلوه، بتديك طاقه. مسرح يعني اكتر حاجه بالنسبه لك مفضله، مسرح ولا تلفزيون ولا سينما؟ بحب المسرح الاستعراض، يعني من امتع الحاجات اللي برضه كانت في المسرحيه. الاستعراضات بتاعتي مثلا كنت بحبها قوي. بحب الرقص والموسيقى لان طبعا حته الباليه والاوبرا بتوحشني طبعا، عندي حته كده فاهم. لكن طبعا احب السينما جدا. لكن اللي ماشي دلوقتي اليومين دول حتى على مستوى العالمي، مش بس في الوطن العربي، المسلسلات. يعني لسه كان في صديقي منتج امريكاني موجود بيوريلي، وكنا بنتكلم في موضوع الافلام والمسلسلات. طبعا حتى بره المسلسلات بقى عليها ستريس اكتر كتير من افلام السينما، وبيحطوا فيها اكشلي فلوس اكتر. فعلا عشان يعني والمسلسلات الصغيره اللي هي 15 مثلا 10. لا هم هناك بالنسبه لهم يعني 8 حلقات او 10 حلقات بيعملوا. لما انت تقول لواحد انا عملت 30 حلقه يقول لك اوف سوق اوبرا. يعني خد بالك 30 حلقه دي الثقافه بتاعتنا بس عشان رمضان 30 يوم بالظبط. هي ابتدت من هنا. هي ابتدت من هنا. ماشي فاهم. لكن هو بره في 10 حلقات 15 حلقه في سيزونز بقى كريسمس. يعني اللي هو 4 حلقات كريسماس. لا بيبقى سيزون بقى اللي هو 10 ابيزودز مثلا 4 سيزون 5 سيزون، بس دول بيصوروها على مدار. بس عارفه ان احنا هنا رجعنا تاني تلاتينات تاني. بس انا السنه دي المسلسل بتاعي 15 حلقه بجد. بس 15 كفايه بلاتفورم. لا ده مسلسل رمضان 15 حلقه. اوكي قصدي لكن انتاج منصه. لا انتاج ايه ده غريب. المتحده. لا بس السنه اللي فاتت كان في. لا مش قصدي، لان انا اللي فاهمه ان دلوقتي رجعنا تاني للثلاثينات. يعني دلوقتي بعمل 30 وفي واحد تاني 30، فبسالهم في 30 وفي 15. ما بسالهم ليه احنا مش كنا حلوين يا جماعه ورحنا 15 وهننزل 10 ونخش نخلص وكده؟ قالوا لي عشان الاعلانات ما بقتش نجيب همها في ال 15 فرجعوا تلاتينات تاني. بس المنصه بتبقى اعلاناتها بتيجي من حاجات مختلفه. دي حاجات بقى انتاجيه انتوا تعرفوها اكتر مني. انا كممثله عليا حاجات تانية، تركيز في حاجات تانية. المسرح اصلا فعلا بقى، انا عارف ممكن يكون دي حاجه برضو فلوس يعني، بس المسرح بيعمل فلوس يعني فعلا، بيبقى يعني بيجيب همه من الاخر. دي حاجات انتاجيه مش هرد عليك خالص لان دي فعلا حته انتاجيه. هي مش ملاش. ما انا عارف. لا ما انا اشكال، بس جالي السؤال بجد. عايز طول عمري ببص كده على المسرح بحس اللي هو يعني لا خد بالك تكلفه المسرح برضو عاليه يعني. لكن طبعا احنا في مصر عندنا المسارح بتبقى مدعمه من الدوله. يعني مسرح الاوبرا في دعم طبعا من يعني هي دار الاوبرا المصريه جهه حكوميه، يعني مسرح حكومي. فالراقصين وكل الناس اللي بتشتغل هناك موظفين يعني. اوكي لو موظفين حكومه يعني. كانوا موظفين حكومه. طبعا في مسارح خاصه وفي مسارح بتاعت الدوله. لكن في حاجات يعني فنانين بيشتغلوها مش عشان فلوس، لان بيبقى عندك متعه معينه. يعني عندك في المسرح طبعا متعه عظيمه. يعني لازم كل فنان ممثل يجرب مسرح ولو مره في حياته عشان تحس بالطعم ده. تحس ازاي بتاخد رد فعل الجمهور في ساعتها وانت قاعد. حاضر انت. لا بسمع كلامك اهو. لا بس بجد ان انت بعد ما تخلص على طول بتبقى الستاره بتتفتح وبتروح تحيي، فالجمهور بيسقف لك، فبيبقى انت فعلا بتشكره على التسقيف ده. في انرجي فظيعه بتحصل هنا في الوقت ده، في الدقيقه اللي انت واقف فيها على المسرح بتحيي والجمهور بيحييك. حلوه طبعا. في انرجي عارف ما تتوصفش. يعني ممكن تحسها في عرض خاص بتاع فيلم، تحسها. فاهم قصدك. لان التسقيف
ودلوقتي تسقيف على حاجه حالا بقى، مش حاجه حالا انت حصلت بتاخد دلوقتي المسرح بتاخد النتيجه او حالا دلوقتي حالا. استنى ينزل حاجه الفيلم انت بتصور وتستنى لحد ما ينزل ويتلون وتحط له مزيكا وممكن تستنى 6 شهور وسنه وسنتين. وفي افلام بتقعد فتره اطول عقبال ما تاخد النتيجه وتاخد الابريشيشن بقى، وتسال بقى شوف طب الفيلم نجح ما نجحش، طب جاب ايرادات ما جابش ايرادات، طب تستنى لما يروح، فاهم؟ يعني في انتظار انتظار انتظار. عمرك في مسرحيه نسيتي جمله؟ نسيت لا انا في المسرحيه اللي هي احنا كنا بنعملها، كريم عبد العزيز حبيبي ملتزم جدا جدا وبيحفظ قوي ومركز في شغله قوي. انا خد بالك برضو اول مره مسرح، فساعات بتهب كده حاجات مش متوقعه يعني منك، بتحصل من اي حد، وكريم حصلت من عنده برضو، بس فحصل ان انا نسيت. حصل لمتيها ازاي؟ فهو واقف بيقول ايه لايف نسيتي برضو. فانا اتلخمت، فاهم اللي هو، بس يعني هو كريم شطارته في ايه وحلاوته ان هو حتى لو انت نسيت او حاجه، فاهم، هيبلفك كده وبخفه الدم ويخلي الجمهور يضحك اكتر. ايوه فالناس كانت بتضحك اكتر من يمكن لو كنت اتكلمت وقلت صح من ال وعموما لقيت ان الجمهور بيحب الحاجات دي اللي بتحصل، ان هو يمسك عليك غلطه، فاهم، افيه ترمي، طب انت ايه نسيت، طب يلا مش عارفه ايه ده، اوعي تقع يا نيلي لو قال لي باسمي مش مثلا مش باسم الشخصيه. زي الاستاذ عادل امام في الواد سيد شغال كان يعني طبعا هو ما فيش زي استاذ عادل امام طبعا في المسرح يعني. فبتلاقي في حاجات كده بتبقى بس كل مره بطلع على المسرح ببقى قلقانه وخايفه، خايف الفستان يحصل له حاجه. انا مره مش عارفه احكيها على الهوا جربي واحنا نشوف نبقى. لا اللي حصل انا كنت لابسه لبس تاريخي، يعني عامله شخصيه بسبوسه وابويا اسمه بقلاوه، موضوع مسكر قوي يعني. فلابسه زي بنطلون، عارف اللي هو الحاجات بتاعت ألف ليلة وليلة، البنطلون المنفوش ده، وفي عليه سكرت كبيرة بقى قوي، فاهم كمان. فالراقصين كانوا بتوع الرياض غير بتوع جدة، والفستان كبير محتاج معاملة كده خاصة، لازم وانا بتشال وانا برقص حد ياخد باله، فهم ما خدوش بالهم، ففي حد داس على الجيبة، فالجيبة وقعت من عليا على المسرح. بس انا لابسه يعني لابسه البنطلون وكل حاجة، انا مأمنة نفسي تماما، فاهم. فبقيت الجيبة على المسرح مش عارفه اعمل ايه، حد يجيبها لي، حد نتشها كده بقى، فاهم، وجايبها. بس لما دخلت جوايا على الاحراج طبعا الفستان حصل له حاجه. فبعد الموقف ده بقيت البس الجوب دي، خد بالك هي جوب تقيله مش حاجه خفيفه، لان هي مطرزه، عارف الحاجات بقى بتاعه القرون الوسطى دي. فابتديت اخيطها قبل كل عرض، ادبسها واقول للمساعده بتاعتي شديها كده، ايه هتتشد ولا تقول لي لا حديد، فاهم. فكل مره، وبعدين بيبقى عندك تغييرات كتير في الفصل الواحد، بيبقى عندك لبسين وفي الفصل التاني لبسين، فبتجري بسرعه تغير، تلبس، لازم تغير اكسسوار شعر وتلبس مش عارفه ايه وكل الحاجات دي. فكل ده بتبقى عامل حسابه، غير ان انت عامل حسابك ان انت يا رب ما تغلطش وتبقى مراجع ومش عارفه ايه، وغير ساعات زميلك ممكن هو اللي يغلط، فانت رد فعلك يبقى عامل ازاي، فاهم. لحقتي حد صحيح او كده؟ والله انا لا ما لحقتش قوي، بس حتى لو كان في غلطات، يعني طبعا ويزو استاذه، يعني هي تبقى بصلي كده او بتفكرني او مش عارفه ايه، فبنعدي الموقف. يعني بطلوا يعملوا الراجل اللي كان بيقعد تحت الارض، مش موجود زمان. كان بيقعد مستخبي معاه الورق، الملقب زمان، من الملقب صح، بيبقى على خشبة المسرح. أيوة. زي شفته ده حاجة صغننة كده تحت، وبيبقى واقف واللي هو يقول لك جملة وكانوا ساعات الناس كانوا ساعات الممثلين يهزروا معايا اصلا، هو يا ابني مش شايف وحاجات بتبقى لذيذة. لا بص، المسرح بصراحة الطاقة اللي انت بتاخدها من ضحك الناس ومن التسقيف بيعمل لك حالة كده، حالة ادرينالين بنت لذينة. في مصر لا لسه للاسف. عايزينك بقى تعملي في مصر تقولي لنا الفرق بين الجمهور ده والجمهور ده. لا الجمهور في مصر عظيم، يعني ما تقعدش والجمهور في اي حته عظيم، المهم يبقى فيه بس ألفة بينك وبين الجمهور، وانت بتقدم ايه
لكن انا بعتبر ان المسرح دي حاجه انترناشونال، بدليل ان كل الحاجات الميوزيكالز مثلا اللي احنا بنروح نتفرج عليها بره في لندن يا في امريكا في مصر او الحاجه الحلوه بتبقى حلوه ملهاش لو انت فاهم اللي انت بتتفرج عليه. طبعا يعني مهمه اللغه لو بس عشان كده الموسيقيه دايما الحاجات الموسيقيه والحاجات اللي مثلا الباليه تروح حفله اوركسترا او تتفرج على ميوزيكال مثلا بره، استحاله تطلع مش مبسوط. استحاله عمرها ما بتحصل. يعني انا حضرت عروض كتيره قوي في مصر وبره مصر، الجمهور دايما بيخرج فعارف في حاله كده كأنه خد فيتامين، يوفوريا كده، حاله يوفوريا كأنه خد فيتامين وفي انبساط. يعني انا الانبساط ده بيحصل لي فعلا بعد ما اسمع موسيقى حلوه او اتفرج على عرض حلو او اشوف فيلم حلو، تطلع كده مبسوط حاجه كده. بترقصي فعلا يا ليلي؟ باليه انا بتمرن ساعات بتمرن، يعني مش كتير بصراحه بتمرن، بس وقت المسرحيه طبعا كنت برقص فكنت بتمرن شويه. بس عشان تعمل عروض بقى زي ما كنت بعملها زمان وقت الاوبرا وكده، لا دي صعبه جدا، ان عشان ارجع للفورمه اللي انا كنت طبعا فيها دي محتاجه طبعا وقت ومجهود. ما بقاش عندي الوقت ده لكن بحب اتفرج قوي يعني. بس انا يعني متخيل اصلا لو حاجه بتمرنها طول عمري هتلاقيني كل شويه كده اللي هو لازم اروح اخد لي. بحب طبعا بحب اتفرج هو تمرينه بصراحه صعب قوي على الرقص عموما، يعني مش لازم باليه بس. لكن ساعات كده مثلا اصحى الصبح اشغل على اليوتيوب بحط مثلا باليه بحيرة البجعة، او لمجرد ان انا بسمع الموسيقى واشوف العرض بيحصل، فاهم؟ وانا معديه بشرب القهوه كده بحس وانا كمان بتمريني بجعة شغل البجعة. ساعات بصحى بشغل. بس انا بحب الموسيقى الكلاسيك. بص انا بحب كل الموسيقى، هتلاقيني بحب من عدوية لتشايكوفسكي يعني. بس بحب ام كلثوم، بحب عبد الحليم، بحب فيروز جدا. بس انا زي ما قلت لك مودي، يعني كل فتره كده معينه احب اسمع حاجه معينه. هو ليه يا جماعه الواحد بيحب ام كلثوم لما بيكبر؟ عشان مش قادر افهم انا. عشان ام كلثوم مش بس صوت، هي احساس. الاحساس اللي هي بتغني بيه الاغنيه وبتقول معنى الكلمه. معنى الكلمه لما تقولها باحساس غير لما تقول الكلمه كده وخلاص، عشان بتبقى كبرت وشفت بقى عندك زي ما تقول احساسك بمعنى الكلمه يعني. بس انت تاخد بالك ام كلثوم بالذات، ايوه وانت صغير اهلك بيسمعوها وانت مش فاهم ايه بتقول ايه. تكبر انا دلوقتي انا في العربيه لوحدي يا باشا شغل اقعد بقى مزيكا. عشان كده هي كوكب الشرق يعني. لا انا متخيل فعلا ان انا التمرينات بتاعت الباليه دي لا هي مش صعبه، عادي هي صعبه جدا. لا يعني ديديكيشن، يعني انت بتتكلم في حاجه. يعني لو في ناس شايفه مثلا البيلاتس صعب، ده ولا حاجه تلاقيه. لا هو بيلاتس صعب. لا انا قصدي بس طبعا الباليه خد بالك هو بيبقى يعني مثلا هي كتعليم 9 سنين 9 سنين كل يوم تدريب كل يوم، فهو في مجهود بدني فظيع. يعني جزمة البوينت دي لوحدها اللي بتقف على الصوابع دي بتدمر الصوابع كلها. شفنا الافلام بس على مدار السنين هتلاقي الجلد ده كله خلاص حجر، لان انت ما بتبقاش حاسس بيه يعني. انا الوقت لما انا كنت برقص انا ما كنتش برضه البس جزم مفتوحه خالص، كنت دايما البس جزم مقفوله عشان ما حدش يشوف صوابعي، لان كانت بتبقى متعوره. يعني كنت ممكن تبقى واقفه عليهم. انت بتقف على الجزمه ده عباره ناس كانت بتسال دايما هي جزمه الباليه دي عباره عن ايه. لا ده نوع صمغ معين بيتشيب على شكل مدور. يعني في ناس مخصوصه تعمل الحته اللي قدام الحته المدوره دي بيبقى نوع صمغ معين. فانت اكشلي مفيش بطانه بينك وبين الارض. فالحاجه الوحيده اللي تحميك انك انت تلبس حاجه على صوابعك من جوه عشان تعرف تقف. طبعا التمرينات دي بتبقى انت اليوم كله لابس الجزمه، يعني فاهم؟ لو لا صعب مش فاهم هو ليه ما ترقصوش على وش رجلكم عادي؟ ما هي دي بتديك الاحساس. مش عارفه اشرحه لك بس ده موضوع كبير. انت فاهم انا في دماغي ايه؟ رقصوا يا جماعه انا مش بطفف عادي كده. لا
لا الموضوع مختلف. ما كانت دي صلصه دي مش صلصه. هنقول لا يعني. دي زبده سهنه، دي سمنه. لا بس عامه هي لا انا وعارف ان انتوا برضه بتلبسوا، كان في زي بيلبسوا شرابات معينه انها بتحمي الانكلز ما هو المهنه كلها ليها حاجات معينه في كل حاجه. ايوه بس زي كل رياضه برضو ليها حاجات معينه. نفس الحاجه الباليه. لو عرضوا عليكي رئيس اتحاد الباليه المصري، مفيش حاجه كده اسمها. لو عملوا منصب رئيس اتحاد الباليه المصري تقبليه بيه؟ لا ما قبلوش لسبب يعني. يمكن انا لو كنت ساعتها لسه برقص ولسه مكمله، بس طبعا في ناس كتير اساتذه محترمه وزملائي اللي لسه مكملين في شغلهم في دار الاوبرا المصريه او في اكاديميه الفنون يستحقوا المنصب ده. سلام على التواضع والتضحيه. طب خلينا بقى بجد فعلا. عامه انت بقالك فتره، انا واخد بالي ان انت الفاشن داخله الموضه جامد، باريس فاشن ويك ورياض وشغاله جامد. احكي لي كده شويه عن باريس فاشن ويك. وازاي الحاجات دي بتفرق معاكي كفنانه؟ بص يعني انا هكلمك كفنانه ولا كانيلي العاديه؟ كانيلي لا هقول لك حاجه كفنانه، لان احنا برضو ساعات كتير قوي الناس لما بتيجي تتفرج هو انت ممثله، يعني بتشتغلي كممثله وممثله شاطره وناجحه وكده. فبالنسبه للناس هو الممثلين بيروحوا حاجات ماشي مهرجان سينمائي تمام مفهومه، لكن بتروحي فاشن ليه؟ ما هو الفاشن له المودلز بتوعه. اكيد فاهمه. فايه بقى؟ بس هو دي حاجه عالميا يعني، مش بس يمكن هي جديده شويه على الوطن العربي، بس نجوم هوليوود دايما بيحضروا الفاشن ويك وبيحضروا لمصممين مهمين. والحقيقه لما رحت المره دي اتعلمت حاجات كتيره قوي. دي اول مره؟ كان اول مره بالنسبه لي بجد ان انا احضر الباريس فاشن ويك، بان انا اروح لكل مصمم واحضر كل العروض. كانت او يعني اكسبيرينس اولى بالنسبه لي. بتفرج دايما طبعا على اللي بيحصل والجديد، لان انا غير بقى لي الممثله، انا بحب الديزاين جدا وبرسم. ولفتره طويله كنت لما كنت بشتغل في الاوبرا فساتين كتير اللي هي بتاعه المسرح كنت انا بعملها بنفسي. بعمل السكتشز وبعرف اعمل الباترون وخيط نفسك كل حاجه يعني من اول الرسمه لحد اللبسه. الرسمه للبسه. بس دي حقيقه. ويمكن لحد فتره طويله كل الفساتين حتى بتاعه الريد كاربت اللي انا كنت بلبسها في البدايه لما ابتديت امثل كنت انا بعملها بنفسي. فهتلاقي اللي هو لما يسألوك على الريد كاربت الفستان ده بتاع مين؟ ايوه انا بقول بتاعي. هو يعني فاكرين يعني فاهم ان هو بتاعي يعني ان انا شارياه مش بتاعي ان انا يعني كنت حابه السؤال ده زمان اللي هو الفستان ده بتاع مين؟ هو يعني ده اللي بيتسأل دايما على الريد كاربت، هو انت لابسه من مين؟ المكياج مش عارفه ايه بتاع حاجات كده. فيوجولي انا اللي كنت بعمل الميك اب الشعر والفساتين والحاجات دي كلها. فاللي هو لما يسالوا السؤال بقول لهم انا. فهم كانوا فاكرين ان انا بكروت السؤال يعني مش عايزه ارد، مش عايزه تقولي. بس دي كانت الحقيقه. شويه على مدار السنين وانا بقالي حبه كتيره يعني بمثل. دخل موضوع ان في ستايلست ويجيبوا لك من ديزاينر ومين ميك اب ارتست بتاعك، مين يعمل لك شعر. فدلوقتي الموضوع بقى فاهم متسيستم، بقى في سيستم مختلف. في الباريس فاشن ويك لما رحت اتعرفت على مصممين طبعا يعني توب، حاجه عالميه يعني حاجه عالميه. فلما تروح الاماكن بتاعتهم وتشوف الفساتين معموله ازاي يعني تحس في كل فستان بيس اوف ارت. وبعدين الثيم اللي هو الكولكشن بيبقى ليه اسم، بيبقى فيه حاجه معينه كونسبت معين. فبتلاقي الالوان والديزاينز حاجه كده فاهم. المودلز لما بيلبسوا الفستان انت متخيل الثيم اللي هم كانوا بيتكلموا عليها، الفكره وراها ايه كأنه فستان له قصه زي اللوحه الحقيقه. بالظبط. وانا بعتبر ان ده ارت يعني. الفاشن هو مش مجرد سيبك من هدوم التيشيرت والجينز اللي احنا بنلبسه، لكن ورا كل ديزاينر هو هيز ان ارتست يعني. بس انت لما رحت المره دي انا فجاه، وانا اصلا مش من النوع اللي بتابع قوي كده، وكل الناس كانت بتحكي لي ان انت في باريس فاشن ويك. ايه اللي حصل؟ تحورش انت بتتابع لحظه بس. هو بيتابع نيلي، هو مش بيتابع فعلا. انا مكمل عكسه بس قلت اقول لك لان
انا من الناس اللي دايما مركزه في شغلي في الدراما، يمكن مش بهتم قوي بالفاشن زي باسل قال، الا مثلا ريد كاربت او مناسبه سينمائيه او حاجه كده. لكن في الطبيعي مش هتلاقي ان اللي في ايفنتس ليها علاقه بالفاشن. اوكي. مع انها لايقه عليكي والله، وشكلها عجبتك كمان على فكره. لان معظم الوقت ببقى مشغوله فعلا بصور، او يبقى عندي تحضير لحاجه. بهتم اكتر بالشغل، ما بهتم بالحاجات اللي فيها فن. فالمره دي قلت اغير شويه، كنت انا مخلصه خلاص كل شغلي تقريبا، فكان عندي وقت فاضي، فقلت ليه لا اجرب حاجه جديده، اشوف ناس جديده، اتعرف على عالم جديد مختلف خالص. فالحقيقه انبسطت بجد. ايه كان ألذ موقف؟ مين اكتر 3 ابهروكي؟ 3 اكتر ديزاينرز 3 اللي هم لو كلموكي دلوقتي البسي هتقولي هلبس من عندك من غير تفكير؟ ستيفان رولان عجبني جدا جدا. الفاشن شو بتاعه كان عرض مسرحي، مش فاشن شو عادي يعني، مش ران واي لا خالص. كان معمول على المسرح، وكان فيه ثيم معينه، وكان حقيقي دراماتيكلي قوي جدا. وطبعا توني وارد مصمم لبناني جامد توني. يعني بصراحه لما رحت الاتelier بتاعه قبل، كان محطوطه كل الفساتين اللي هتتلبس في الفاشن شو، عديت على كل فستان مرسوم، عارف كل قطعه فيه، كل تطريز فيه تحس ان هو معمول هاند ميد، ميد وذ لاف. ميد وذ لاف. يعني كان في مصمم يعني كذا مصمم، بس يعني دول اللي هم على بس اللي الناس مش عارفاه بقى ان هم الناس بيشوفوا المنتج النهائي، بيشوفوه كده لما تبقى على الكاربت. لكن انا بما اننا اصحاب، فانا عارف ان حصل كتير غيرتي في عربيات وحاجات غيرت في عربيات وحاجات لا لسه ما غيرتش في عربيات، بس يعني مع بي ممكن اغير العربيه. انا عربيتي مركونه اهو قلت لك. بس انا عايزه حاجه اعلى من كده. لا ست، مش في باريس فاشن ويك، مش في باريس فاشن ويك. كان بقول لك الناس دايما بتشوفك على الريد كاربت زي القمر وخلاص، مش عارفين بقى اللي بيحصل قبلها. هما مش عارفين. لا احنا بنتبهدل ضرب نار يعني بالساعات كمان. لا لان هو انا كنت بحضر 2 شوز في اليوم، فبين الشوز انت طبعا وانت رايح الفاشن شو بتلبس من المصمم اللي انت رايح له. اوكي. يعني بيبقى جاست واحتراما للديزاينر اللي انت رايح تتفرج عليه. اوكي. فطبعا لازم كمان تتصور، بيبقى عندك فوتوشوت، والوقت بيبقى ضيق قوي. فمره اضطريت اغير في العربيه، فاهم؟ طب ما هو في يعني اللي طب انا بقول حاجه وبعدين دي تاني مره في الحلقه دي. ايوه بس انا اقول الحاجه تقولي لي لا، وبعد كده ترجعي تحكيها. انا ما فهمتش السؤال بتاعك، فعارف كل حاجه بسرعه، ميك اب، شعر، وطبعا كان معانا صالون محمد الصغير. عارف المصريين برضو بيسحبوا. صالون محمد الصغير سافر معاكي من هنا لباريس؟ هم موجودين اوريدي، كانوا في باريس. ايه ده ليه؟ هم عندهم صالون في باريس، فكانوا سبونسر. ايوه طبعا. اسمه ايه بقى؟ مسيو محمد بيتي محمد. مسيو بيتي محمد. التيم بتاعه كان هايل. رافي كان معايا، ورافي عشان اشتغلنا مع بعض في مصر كتير، بس هو دلوقتي في فرنسا. عارف كل حاجه بسرعه، كاني بصور بالظبط. بس لو مرتاحه هتاخدي كام ساعه؟ لا انا شخص سريع يعني، انا ما باخدش وقت يا راجل. والله ما باخدش وقت. اسال صحابي يعني. انا فكرتيني بالمسلسلات. دايما احنا لما بيبقى في مسلسل بيبقى فيه ممثل وممثلات. انا في المسلسلات اسال اي مخرج، نيللي كريم اسرع واحده تغير، دي معروفه. عشان بتبقى عارفه انت داخله تلبسي ايه، فخلاص ما لا انا ببقى في الشخصيه. ومعظم شخصياتي مركبه ومعقده. لا ما تقوليش كده يعني. لا بس دي حقيقه. لا ده انت فريش، اوعي تقولي كده. فلا انا ما باخدش وقت. اولا ما بحبش قعده الكروان اصلا، ولا قعده الاوضه. تلاقيني دايما قاعده مع الكرو، قاعده مع الناس. تاني حاجه لو في تغيير من مشهد ومشهد، هتلاقيني مثلا 10 دقايق بالكتير وببقى موجوده في لا يبقى لازم نشتغل مع بعض عشان اشوف بنفسي. لان انت اصلا عارف بتعرف ازاي من الاوردر اللي بينزل. يعني انت بتبعت لك اوردر ان في بكره مثلا تصوير للمشاهد الفلانيه، فبيجيب لك اسامي الممثلين بالشخصيات بساعات الحضور. فانت تلاقي مثلا انت واستاذه ما اول مشهد، فانتوا هتشتغلوا في نفس الوقت. تلاقي الحضور مثلا بتاعك انت 9، هي 6.
فده معناه ان معناه ان هي بتاخد 3 ساعات تحضير. لا بس انا عمري لا لا الا لو في حاجه عمل محتاج ميك اب، فاهم، ميك اب مثلا تعجيز او ميك اب تكبير طبعا افكتس وكده طبعا وكده، فانت بتيجي قبليها بساعتين مثلا. بس برضو انا ببقى خلقي ضيق، ما بعرفش اقعد كتير قوي قدام المرايه والشعر والحاجات دي كلها، فتلاقيني بفرق دايما. طب ما نعمل فاشن لاين. انا اكشلي انا شغاله على الفاشن لاين بتاعي بس بقالي فتره. والله العظيم حسيت ايوه عليك، حسيت عجبتني نعمل بس ما انا هعمل انت هتعمل واحده. انا اسف لا انا فعلا بحضر حاجه بس بقالي فتره، بس يمكن يعني ما بحبش اتكلم، بحب اعمل وبعد كده اتكلم. بس قبل ما يعني لو فعلا وريني حاجه وانت لو فعلا اقنعك انه يخش معاكي في حاجه، لازم تبقي عارفه من دلوقتي انه عنده عمق الوان. هو نيلي كريم وهو كريم فهو انت رحتي كمان الفاشن ويك بتاع الرياض؟ فاشن ويك بتاع الرياض. احكي لي كده عن بص الاجواء كميه العكس في سيبك بقى من الران واي. كان بالنسبه لي اول مره، بس انا ما بخافش برضو لان انا تربيت مسرح ورقصت على دار الاوبرا المصريه كتير وفي مسارح بره كتير، فما عنديش رهبه الوقوف على المسرح، يعني دي مش موجوده عندي. عادي بدخل بحس نفسي كومفورتبل في البيت اصلا. يعني بحس نفسي حقيقي كومفورتبل، يعني مش بخاف الا لو هقول سبيتش ده موضوع مختلف شويه، مش احسن حته عندي. يعني لما يقولوا لي مثلا هتقدمي حاجه ولا هتعملي حاجه هتلاقيني اتربيت كده عشان في كلام بيتقال، عشان في كلام. انا معبر بالجسم بالرقص اكتر من ده. الاوبرا بيت لغه الجسد بالظبط، لغه الجسد يا سيدي. لكن اللي عجبني بقى الكواليس اللي جوه الموضوع، البنات المودلز اللي قاعدين من مصمم للتاني، في هرتك بيحصل، فاهم، جوه الاندستري بقى، الفاشن نفسها من جوه المطبخ ميك اب ارتست كتير وحاجات مختلفه وتغييرات بسرعه وكلهم حلوين وكلهم امارات وكلهم عايزين زي الافلام ومرايات افلام ومرايات وفساتين وفاشن ومش عارفه ايه واللي قاعده بتقرا كتاب واللي بتسمع بيغيروا قدام بعض واللي بتسمع ولد واللي قاعده بتقرا كتاب واللي بتسمع مزيكا اللي قاعده مش عارفه بتعمل حاجه. فاهم المطبخ غير بقى لما تطلع كده كله شيك بقى، يعدي الستاره فجاه بني ادمين تانيين خالص، شكل مختلف. طبعا المودلز كانوا موجودين من جميع انحاء العالم، فكالتشرز مختلفه ولغات مختلفه بتطلعها، يعني يعني انا بالنسبه لي was interesting. بس قد ايه كان الاختلاف ما بين الرياض الفاشن ويك اللي بيبقى موجود في السعوديه وفاشن ويك موجود في باريس؟ كان في اختلاف بقى فعلا يعني؟ لا ما كانش في. لا بص المطبخ اللي جوه بيحصل هو واحد. هو واحد يعني ما فيش اختلاف، هو بس ده في الرياض وده في باريس وده في ميلان مثلا او يعني ما فيش اختلاف جامد. بس كان جامد يعني. انا عارف ان انا اللي اعرفه ان باريس فاشن ويك ده يعني من زمان. في باريس فاشن ويك وفي نيويورك فاشن ويك وفي في ميلان وفي لندن. في يعني انت رحتي بتاع ميلانو؟ لا ما رحتش. عايزين نعمل كايرو فاشن ويك. بيتعمل في كايرو طبعا نشيلها دي عشان نعمل كايرو فاشن ويك 2. نعمل جونة فاشن ويك. جونة فاشن ويك ممكن نعمل جونة فاشن ويك بكل ثقة. اهلك نعمل كايرو فاشن ويك. ما اسمها شفتوش. ساعة النهاية. جت النهاية. ساعة النهاية. ساعة النهاية. نجي مش عايز اقول لك ظبطت لنا اليوم والله العظيم بالاحمر الجميل والفايبز اللذيذة. والنهارده انتي فوق السحاب من اللذاذة والطعامة. واللي بيسمعنا على الاوديو بلاتفورمز نصيحة، خش اتفرج، عدي على اليوتيوب مش هتندم. فايتك كتير، مش هتندم. فتح عينيك. نورتينا يا نيلي متشكرة جدا. اشوفكم تاني ان شاء الله. اكيد.